إلى كل امرأة، أنت جميلة بما تحمل هذه الكلمة من معنى. جميلة من الداخل، جميلة من الأخلاق، جميلة من الرقي، جميلة من الأسلوب، وجميلة من الذكاء. يقول لك المرأة ما تسأل سؤال إلا هي عارفة إجابته مسبقا. فحط بالك عزيزي الرجل، تراهي فاهمة كل شيء. وإن كانت تبي تعدي بكيفها، وإن كانت تبي تحاسب فهي ممكن تحاسبك على شغلة صغيرة، ولكنها تدري أن وراها الشغلة هذه راح تطلع أشياء كبيرة. كاتمة أسرار بشكل مهول، ولكنها كاتمة أسرار نفسها. يمكن نقول بأن المرأة ما تقدر تخش سر بينها وبين نفسها، والمرأة تنقل السر بينها وبين اللي حوالينها، إلا أسرارها، إلا رؤياها، إلا فكرها، إلا طموحها، وإلا أعمق إحساس فيها. المرأة عبارة عن شو أقول؟ صعبة، لأنها حاليا هي تنتظر المدح، ولا تدري أنها هي بحد ذاتها مدح. هي حاليا تنتظر الكلام الحلو في حقها. ولكن خليني أقول لك شيء عزيزتي المرأة، بدونك كان ما كان في كلام حلو يقال لأحد أصلا. بدونك ما كنا راح نعرف الغزل، ولكننا راح نعرف الحب، ولكننا راح نعرف نحاتي، ولكننا راح نعرف نغار. بدونك ما كنا راح نتعلم يعني شنو معنى كلمة أحبك وأعشق وجودك وأحترمك وأتمناك دايما على يمناي. وراء كل رجل عظيم امرأة، بصناعتك، بأهدافك، بفكرك، بتوجيهاتك. أنتي صنعتي رجل. ففي البداية كنتي أخته، ربيتي معاه، راقبتي، طالعتي، تعلمتي معاه، وقمتي تنصحينه، ترى هذا غلط وهذا صح، وأنا أختك وأنا أعرفك، وأنا أختك وأنا أحبك، وأنا أختك وبيلك الخير. وقمتي بكل ما تحملين من قوة تحاولين بأن أنت تعطينا كل أنواع الحب اللي تمناها. ومن بعدها كزوجته عطيتيه وحبيتيه ووقفتي معاه وساندتيه وشجعتيه. والأحلى من هذا كله أمه، لأنك ربيتيه ولأنك عرفتي شلون تخلينه يحترم كل امرأة في العالم بناء على احترامه لك وبناء على تربيتك الصحيحة. لأنك أنتي عرفتي شلون تخلينه يحترم هذه المشاعر الرقيقة ويقدرها ويحطها فوق راسه. إلى كل امرأة، ترى أنتي علم كبير، ويا بخت اللي ياخذ شهادة منه. أنتي علم واضح وصريح، يا بخت اللي يقدر يدرسه صح. أنتي كتاب مفتوح بحاسيسك، بفكرك، بمنطقك، وبمعانيك كلها، ويا بخت اللي يقدر يقراك عدل. المرأة هذه هي، تنطر بس كلمات الحب، تنطر بس العواطف الصحيحة والصادقة. ما تلاحظ بأن المرأة فيها شيء عجيب؟ تعرف من نبرة صوتك إن كنت تعني هذه الكلمات ولا أن ما كنت تعنيها. هي تدري، وصدقني بأنها تشعر إذا كانت الكلمات اللي تطلع منك اتجاهها قد تطلع من قلب صافي، ولا مجرد كلام علشان تحشي فيه بعض المسافات الفارغة بينك وبينها. حطها بعيونك، دارها، حبها، احترمها، قدرها. راح تلاقي نفسك قاعد يجيك نفس اللي قاعد تعطيها إياه وأضعاف. بكل بساطة احترم كل ما تملك من مشاعر تجاهك، وهي راح تحترم حتى الأرض اللي أنت تمشي عليها. إلى كل امرأة، هدوءك هذا وحركاتك ترى نعرفها، والدلع اللي تدلعينه في غير أوقاته ترى نفهمه، عصبيتك في غير أوقاتها ترى نفهمها. ولما احنا بعد في دورنا كرجال نقول بأن قدمنا هذا القلب بما نملك هدية، فيجب أن تأخذينا على محمل الجد. إلى كل امرأة جميلة، إلى كل امرأة راقية، إلى كل امرأة متعلمة بما هذه الدنيا تحتويه من مشاكل ومن أيام حلوة. أنت أمنية، وأجمل أمنية لو تحققتي في حياته، وأنتي رضا وبركة من رب العالمين. راح تكونين أجمل بركة إذا رضيتي عليه، وأنتي أجمل سند ممكن تكونين في حياته. إن كنتي أخت فأنت حلوة، وإن كنتي زوجة فأنت حلوة، وإن كنتي أم فأنت أجمل جميلة. إلى أختي، إلى زوجتي، إلى أمي، إلى كل امرأة علمتني معنى احترام المرأة في هذه الأرض، إلى الملكة التي جعلتني أقدر الأميرات، إلى الملكة التي ربتني
بأن لا أرى دموع المرأة تذرف إلا بالسعادة. كلكم حلوين، كلكم تستاهلون كل خير، كلكم مشاعركم الحلوة هذه تستاهل من يقتنيها، من يحافظ عليها، من يبروزها، من يحطها داخل عينه ويغمض عليها، ومن يحطها داخل قلبه ويحبها زيادة. عزيزتي المرأة، انت حلوة، انت حلوة، ودي